चलो أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين सुभान अल्लाह اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذو الجلال والإكرام सुभान अल्लाह اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى